ما تزعلوش، ما تندموش على حاجة راحت منكم، خليكم ناس دايما بتضحك، خليكم عندكم تفاؤل في حياتكم حتى وحاجات كتير قوي كانت غالية عليكم ضاعت منكم. بس صدقوني والله ربنا بيعوض. قولوا يا رب، ادعوا ربنا كتير قوي حتى لو جواكوا وجع وكسر نفس مش قادر تتكلم مع حد، ما توصلوش نفسكم لحالة اكتئاب، اخرجوا اعملوا كل حاجة بتحبوها، الحياة وقت، وان ما عشتوش حياتكو العمر هيجري بيكم. اخرجوا للناس اللي انتوا بتحبوهم، متقفلوش على نفسكم، اخرجوا مع اصحابكم اللي انتوا بتحبوهم، هزروا معاهم واضحكوا وعيشوا حياتكم، محدش ضامن عمره وهيموت امتى، افرحوا قبل ما الحزن يمسك فيكم تلاقي نفسكم جالكم اكتئاب او متوا من كتر القهر والزعل. عيشوا حياتكم لان الحياة طولت او قصرت كده كده هنرجع التراب. افرحوا واضحكوا، يا رب تكونوا وصلت.